فخر. ازيك يا ليلى؟ الله يسلمك، عامله ايه؟ الحمد لله، الحمد لله على سلامتك. وازيك؟ وازاي تامر؟ تامر عامل ايه؟ الحمد لله كويس، الحمد لله. دي خالتك هتفرح قوي لما تشوفك. هي جوه؟ اه موجوده. تعالى. طب تقول لها ان انا جيت ولا اقول لك استني انا هخش لها؟ تعالى اتفضل. اتفضل. افتكرت اني مش هشوفك تاني، حتى الاحلام ما قالتش انك جاي. اعدلني، خليني اشبع منك. حقك عليا يا خالتي، انا السبب في كل اللي حصل. لا يا حبيبي، مش انت السبب. اللي حصل مهما كان اللي حصل، سبب الظلم. انت ظالم؟ لا يا خالتي، انا مش ظالم. يعني بحاول ما بقاش كده، بس ما اعرفش بقى الزمن هيغيرني ولا لا. الزمن ما بيغيرش غير اللي سايب له نفسه، انما اللي واقف رجليه ثابته في الارض عمر الريح ما تهزه. شيل عن كتفك يا ابني، شيل عن كتفك. الحمد لله، الحمد لله. طمنيني عليك، صحتك كويسة؟ كويسة أوي، كويسة بعد ما شفتك. عارف زمان كنت بقول لنفسي ربنا اداكي ولد وهداكي بالولد التاني عشان لو واحد راح التاني يجي. الحمد لله قد التجيه. لا، ما جتش لوحدي، وبعد ليك بنت ومعاه ولد كمان. اقول كمان اقول لك فايه؟ لا مورودة يا حبيبي، يعني هو حد يقول على الرزق؟ لا،